أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. أتأمرون، اس کو أتأمرون نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ أتأمرون، پھر سے پڑھیں أتأمرون. وأنتم تتلون الكتاب. وأنتم تتلون الكتاب. أفلا تعقلون. أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة. واستعينوا بالصبر والصلاة. واستعينوا، واستعينوا. یہ نون کے ساتھ جو واو ہے اس کو مارک کریں. پھر سے پڑھیں اس کو. واستعينوا بالصبر والصلاة. پھر سے. واستعينوا بالصبر والصلاة. دیکھیں واستعینوا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ واستعینوا بالصبر نہیں ہے، واستعینوا بالصبر. واستعينوا بالصبر والصلاة. والصلاة، والصلاة. ہاں کی آواز نہیں آ رہی. والصلاة. والصلاة. واستعینوا بالصبر والصلاة. واستعينوا بالصبر والصلاة. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. دیکھ کے پڑھیں گے تو کم غلطی ہوگی. پھر سے وَإِنَّهَا. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. دیکھیں آخری حرف تک دیکھ کے پڑھا کریں، ٹھیک ہے؟ پھر سے. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. عَلَى الْخَاشِعِينَ. على الخاشعين. عَلَى الْخَاشِعِينَ. على الخاشعين.